السلام عليكم، ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. ان شاء الله النهارده هنشتغل مع بعض الكوفيات الجميله ديت. عملت معاكم قبل كده الكوفيه ديت بس بخيط الجنجاه. النهارده هنعمله خيط اليزا الكلاسيك العادي. الخيط ده تحفه. بصوا لاخر الدنيا بقى. يعني هو ناعم، خيط صوف ناعم ما بيوبرش. الوانه بصوا زي ما هي طالعه كده في الكاميرا. دي الالوان، ده اللون الجنزاري وده اللون الاصفر، هو نفس الدرجه دي كده بالظبط. وده درجه كافيه الغرزه. بصوا هي طريه خالص، طريه اهيت وسهله كده، ما هياش جامده علشان واحنا بنلبسها تبقى سهله. السر في ايه؟ السر في رقم الابره. كل ما الرقم يكون كبير كل ما هتكون دي. يعني انا مثلا لو هشتغل بمقاس 3 أو 3.5، عمر ما النتيجة دي هتطلع معايا. هيبقى الغرزة قريبة من بعضها وماسكة. يعني دي عايزة شغل تاني. يعني لو احنا بنعمل بلوفر او الجاكيت او بلوزة، ماشي تمام، نخليها ماسكة من بعضها كويس. لكن الكوفيات لازم تكون بصوا طرية بالشكل ده كده، والغرزة برضو تبقى واسعة كده. ده سرها في رقم الإبرة. واحنا لما هنشتغل بديت هنلاقي الشغل بدي اسهل بكتير جدا من الابر الصغيره، ووقتها اسرع بكتير جدا. يعني الكوفيه ديت ما بتاخدش معايا اكتر من ساعه بالظبط. يعني تابعوا معايا وانا متاكده ان انتوا هتشتغلوها في ساعه بالظبط. يلا بينا نبدا على طول. هظبط بس الكاميرا وارجع لكم تاني. بصوا كده يا بنات، اول حاجه انا بطلع الخيط من هنا زي ما احنا عارفين، يعني بسحبه وبيطلع معايا كده بمنتهى السهوله. بلاش نشتغل من بره علشان اللي بقى جوه الكوفيه يبقى زي ما هو كده وما يحصلش حاجه. اول ما نوقف شغل نحط الابره كده فيها ونسيبه على جنب وما يحصلوش اي حاجه خالص، ولا هيكر ولا هيحصل له اي حاجه. اول حاجه هنبتدي هنعمل عقده البدايه بتاعتنا اللي احنا متعلمينها مع بعض كده. هنعمل بقى سلسله بالطول اللي احنا عايزينه. اهم حاجه السلسله واحنا بنشتغلها تكون كده، ما تكونش مشدوده. دي اهم حاجه. علشان بصوا الكوفيه، بصوا من هنا اهي ما هيش مشدوده، ولا من هنا ولا من هنا، ماشيه هي مستقيمه مفيش فيها اي غلطه خالص. والسلسله ماشيه منتظمه اهيت. على فكره ده السطر الاولاني هقول لكم عرفتوا ازاي. عرفته عشان في الاول بيبقى فيه السلسلتين كده فوق بعض. في الاخر ممكن بقفلها بمنزلقه تدي شكل جميل. انا كنت عاملاه في الفيديو اللي قبل كده، هعملها برضو معاكم دلوقتي. هنبتدي كده نشتغل الطول اللي احنا عايزينه. يعني لو هنشتغلها للاطفال يفضل ان هي تبقى 110 سنتي. 100 110، يعني ايه ما تطولش عن كده. لو هنعملها لحد اكبر من كده نبتدي بقى نكبر نعملها 120 130 براحتنا. لو عايزينها برضو مقفولة من على الرقبة مفيش مشكلة، بنعمل الطول اللي احنا يا دوب على قد الرقبة، وبنقوم قافلينه كده على بعضه بمنزلقة. ممكن نحطه زرار او ممكن هو نفسه يتقفل بزرار، يعني الموضوع كله في ايدينا. انا هشتغل الطول هشتغل 110 سنتي. هشتغل في الاول 105 سنتي، وهي بعد كده بتمط معانا في الغسيل ومن الاستخدام. يعني كل ما هنمسكها كل ما هتتشد معانا شوية. فانا هشتغل 105 سنتي. وعلى اخر الشغل من شغل ايدي نفسها هتبقى ب110 سنتي. هخلص الطول وهرجع لكم تاني. بصوا انا هنا كده خلاص خلصت السلسلة زي ما انتم شايفينها كده. لقيتها 105 سنتي. هنبتدي نشتغل بغرزة النص عمود. هنسيب اول غرزتين وهنشتغل في الغرزة رقم 3. بس احنا مش هنشتغل في السلسلة من قدام. خلينا نشتغل احنا برضو لو اشتغلنا من قدام مفيش مشكلة، بس الافضل ان احنا نشتغل من الظهر من هنا كده. بصوا من هنا اهي، كل سلسلة ليها حلقة كده من الظهر. دي بيساعد ان احنا بيخلي الشغل زي ما انتم شايفين كده اهوت. بصوا اولا السلسلة تبقى باينة من الظهر، السلسلة اهي تبقى باينة من الظهر، والشغل مش مشدود. يعني بصوا سهل. هناخد اللفة بتاعتنا وهندخل في الغرزة. هو اول سطر هو اللي بيبقى
اصعب سطر، وبعد كده الشغل بقى ما بياخدش اي حاجة خالص، بيخلص بسرعة جدا. بالظبط كده. كده ده شكل الغرزة اللي احنا هنشتغلها. هخلص السطر كله وهرجع لكم تاني. انا هنا خلاص خلصت السطر الاولاني كله. دي اخر غرزة اهيت، بلاش ننساها، بتبقى اخر واحدة ديت. وهنرتفع غرزتين سلسلة، وهنقلب الشغل بتاعنا، وهنبتدي نشتغل في الحلقة اللي في الظهر دي. يعني احنا مش هندخل تحت حرف الفي، ولا هندخل في الضلع الامامي ولا الخلفي، احنا هنشتغل في الضلع الخلفي ده اللي في ظهر الغرزة كلها بالشكل ده كده. بصوا من الظهر السلسلة هتبقى بارزة كده. تاني هنشتغل في الغرزة اللي في الظهر ديت اهي. اهي يا جماعة، من قدام السلسلة بتبقى بارزة، من الظهر اهو الغرزة اللي في الظهر هنا دي. الابرة مساعدانا ان احنا نشتغل بسرعة خالص اهوت. الكوفية زي ما قلت لكم مش هتاخد وقت معانا خالص. الشغل طري ومفرود علشان احنا اشتغلنا في ظهر السلسلة، مفروض خالص ومش هيتقوس مننا ولا هيتني ولا اي حاجة خالص. ايه هخلص السطور وهرجع لكم تاني. هنا يا جماعة انا كده خلاص وصلت لاخر السطر. نحاول بس ما ننساش اخر غرزة هنا علشان الخط بتاعنا في الاخر يطلع مظبوط، ما يطلعش مايل. لو احنا عايزين الكوفية تطلع في الاخر مثلثة كده يعني جاية بميل، احنا ممكن نفوت اخر غرزة. لكن لو احنا عايزينها تطلع في تساوي واحد، اهيت اخر غرزة اهيت. وبعد كده لسه في السلسلة، يعني ناخد بالنا من السلسلة ما نفوتهاش اهيت. واحد اتنين اهو، علشان السطر يبقى كله سوا بعض. ونقلب الشغل بتاعنا بالشكل ده كده، ونبتدي ندخل فيه زي ما احنا عارفين الجزء اللي هنا بالشكل ده كده. السلسلة من الظهر خلاص بقت بارزة. الكوفية مش ماسكة بعضها، الكوفية طرية ودي اهم حاجة فيها. بصوا ما هياش مشدودة من الاول. لما قلبنا السلسلة واشتغلنا على ظهرها كلها مفرودة خالص اهيت. ديت ما هيش مشدودة من الاخر، ولا جاية كده مشدودة تبقى مقوسة كده، لا هي عادي مستقيمة اهيت زي ما احنا شايفين. دي اتشدت هنا شوية. هشتغل معاكم علشان الناس اللي لسه بتتعلم تتابع كده معانا. يا جماعة احنا بنشتغل بغرزة النص عمود، حرف الفي اهوت يعني هي السطر هنخليه مايل في ايدينا، ونمسك وندخل من الغرزة اللي ورا هنا كده. لو الخيط اتخن من كده نستخدم غرزة اكبر، نستخدم غرزة 8 9 10 براحتنا. يعني ان ايه يعني نحاول نخلي الابرة تكون كبيرة في ايدينا علشان يطلع معانا الشغل لين كده زي ما احنا شايفين.
اهو زي ما انتم شايفين كده. اللون الجنزري دوت لون رجالي، وبرضو عادي حريمي، بس هو بيبقى مطلوب اكتر في الرجالي. اهو بصوا، انا هكمل شغل لحد ما اوصل ل العرض بتاعه يكون 15 سنتي. الطول زي ما احنا عارفينه خلاص، العرض هيبقى 15 سنتي. هخلص كده كذا سطر وارجع لكم تاني. بصوا هنا يا جماعة، انا كده خلصت خلاص. عملت تقريبا 11 سطر. العرض بتاعنا هنا 14 سنتي، دي علشان للأطفال. لا احنا زي ما اتفقنا ان احنا لو عايزينها للكبار هتبقى 15 او 16 سنتي، على حسب الطلب برضو. بصوا هنا ده شكل كده السطر الأخير. يعني شوفوا من تحت، ده سطر بتاع البداية، جاي من هنا سلسلتين فوق بعض بالشكل ده كده. فاحنا عايزين نفس الشكل بتاع البداية يبقى نفس الشكل بتاع النهاية. هنعمل ايه؟ هنقفل السطر بتاعنا كده بمنزلقة. يعني هندخل من هنا كده ونقفل بمنزلقة نفس المكان اللي احنا كنا بنشتغل فيه بالظبط، ونسحب كده، ندخل من نفس المكان اللي احنا بنشتغل ونقفل من هنا كده. هيبقى بالشكل ده. بصوا هيبقى برضو سلسلتين كده فوق بعض بالشكل ده كده. كده بالظبط كده. زي ما انتم شايفين كده، هيبقى ده شكل السطر بتاع المنزلقة، وفي ظهره السلسلة بتاعت اخر سطر. يعني هنا السطرين جايين شبه بعض كده، والبداية برضو اهيت هيبقى نفس الشكل، علشان واحنا لابسينها ما يبقاش فيه حاجة عكس التانية، يعني يبقوا الاتنين نفس الشكل كده بالظبط. بصوا اهوت، احنا بندخل زي ما احنا مشينا في الكوفية كلها في كل السطور، ونقفل كده بالظبط. تمام كده. انا هخلصها وارجع لكم تاني. انا هنا كده خلاص يا بنات خلصتها. زي ما انتم شايفين، ده السطرين اللي في الاخر ودول السطرين اللي في الاول، خلاص هما بقوا شبه بعض. يا رب تكونوا استفدتوا بالفيديو بتاع النهارده. وزي ما انتم شايفين برضو الطروف متساويه وكل حاجه كويسه اهيت. اشوفكم ان شاء الله على خير في الفيديو اللي جاي. شكرا لكم.